السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اول حاجه كنتمنى انكم تسامحوني على هذا التاخر هذا، وخا صراحه داكشي خارج عن ارادتي. الحاجه الاولى هو ان هذا الفيديو هذا ماشي هو اللي كان بروغرامي باش يتحط يعني في هذا التوقيت هذا. كنت معول نحط لكم يعني واحد الموقع يعطيك لو نون دومين يعني بشكل مجاني، ولكن تفاجأت صراحة انهم ما بقوش كيدعموا المغاربة. فهم مبقاوش كيدعموهم نهائيا، يعني حاولت بجميع الطرق. خدمت الفي بي ان، خدمت هذا، يعني كيديتكتيو يعني الاي بي ديال المغرب. المهم باش ما نطولوش، المهم انا دابا عطيتكم السبب يعني علاش درت هذا الروطار هذا. واخا صراحه داك الفيديو ديال الموقع المجاني تسجل تقريبا واحد 4 ولا 5 د المرات، ولكن ما تيكملش لانني كنلقى مشاكل في الموقع. دونك غادي يبقى داك الموضوع ديال الموقع المجاني غادي يبقى يعني معلق. الا لقيت زعما شي حاجه اللي تستحق اننا نديرو عليها فيديو، راه ضروري ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرها. الفيديو ديال اليوم باش ما نزيدوش نطولوا، الفيديو ديال اليوم هو غادي نزيدو نتعمقوا اكثر في الادس ديال جوميا، كيفاش نديرو نخدمو به ياك، وشنا هما الاسرار ديالو وشنا هما الخبايا ديالو، يعني شي حوايج اللي توصلت لهم في هذه الاونه الاخيره. بالنسبه اللي ما تعرفش يعني الادس وما تعرفش يفرق ما بينه وبين الادس ديال فيسبوك وديال جوجل ادس، وهو ان هاد جوجل هاد الادس ديال جوميا يعني خاص غير بجوميا، ولكن هي كدير لك يعني الاشهار في الفيسبوك في لي جو مثلا، ولا في اي حاجه اخرى من غير يعني من غير البلاتفورم ديالها. مفهوم؟ يعني انت كتخلصها وهي كتكلف بكل شيء. دونك اول حاجه غادي نشوفوا لي باك اللي كاينين عند جوميا، ياك عاد نهضروا على هاد النقطه هذه. لي باك كاين 500 درهم، وكاين 2000 درهم، وكاين 20000 درهم، وكاين 5000 درهم، وكاين 20000 درهم. كاين اللي غادي يقول لي لا بزاف 5000 درهم 20000 درهم كيفاش هاد البلان. انا غنشرح لكم. بالنسبه لي انا هادو كلهم بحال بحال، يعني بالنسبه لي انا كاين 500، كاين 2000، كاين 5000، كاين 20000. علاش؟ لان جوميا ماشي درتي مثلا 5000 درهم دونك كتولي كتحاسبك على ديك ال 5000 درهم. لا، راه جوميا كتحاسب معاك على داكشي اللي درتي انت اللي كتحدد ليها شحال بغيتيها تبدا تقطع لك. بحال دابا مثلا انا مثلا اختاريت مثلا 5000 درهم، وفعلا نيت انا حاليا شاري ديال 5000 درهم. هو هذا ديال 5000 درهم اللي شاري، كنت كنشري ديال 2000، من بعد وليت كناخذ ديال 5000، وان شاء الله يكمل ندير ديال حتى ديال 20000. علاش؟ لان ما بحال بحال. كاين 20000، كاين ال 5000، كاين 500. غير هو ديك ال 500 حاولوا تيفيتيوها، لان ديك 500 دغيا كطير وما كيبانش لكم النتيجه، وكيخصك تعاود تشري. اللهم من الاول شري حاجه مزيان، خذ يعني باك مزيان باش يبقى خدام لك يعني واحد المده اللي طويله. دونك غادي نجيو نشوفوا يعني كيفاش القضيه ديال اننا نعطيو الجمعيه هي يعني شحال حنا كنخسروا في النهار. دونك مثلا انايا عندي مثلا هاد الادسيت هادي، هي هادي مثلا ياك. كنجي البارامتر ديال لا كومباني فاش كنكرييها. بطبيعه الحال راه كاينين جوج ديال لي فيديو كيفاش نديرو نكريو كومباني ديال جوميا ادز. كنجيو هنايا وكنهبطوا لهنا، هانتوما كتشوفوا انا داير لها 100 درهم في النهار. راه هذه هي احسن طريقه الا بغيتي تربح، وانا غادي نوريك يعني النتائج يعني قدامك. 100 درهم في النهار اللي غادي دير ونساها، ما تبقاش راه شوف، راه دوك الناس اللي كيبداو يحبسوها وتعاودوا يطلقوها، يحبسوها ويطلقوها، هذوك هما اكبر ناس كياكلوا اللاصه. علاش؟ لان الاشهار كيمشي لهم في والو، لان في اللحظه اللي هو حبسها تقدر تكون كانت مكتابه ليه واحد 3 ولا 4 ديال المبيعات، وهو حرم رزقه هكاك حرمه. علاش؟ لانه تيبقى كيتنوى مع راسو، تيبدا يقول وانا دابا راه كتكال ليا كدير ليا هذا. لا، نطلقها وتوكل على الله، راه ربي سبحانه وتعالى راه ما غاديش يحشمك. غير هادشي كيبغي شويه ديال الزعامه. اما دوك الناس اللي كيبقاو خايفين وتيبداو هذا راه صعيب عندهم شويه القضيه. تفهمنا؟ هذه اول خطوه ياك باش ان الحمله تكون ناجحه. الحاجه الثانيه وهي انني ما خاصنيش ندير اي ارتيكل. باش نتفاهموا، ما خاصنيش ندير اي ارتيكل. كنشوف لي زارتيكل اللي عندي فيهم الربح. وشنو هو الربح؟ خاصني نكون رابح من 80 درهم للفوق. الا كنتي رابح من 80 درهم لتحت ولا من 100 درهم لتحت، ما ننصحكش دير الاشهار.
راه الا كنتي رابح من 100 درهم الفوق كون على يقين، والله سيدي انا كنحلفك دابا بالله والله ما تخاف وما ربي ما غيحشمكش. مفهوم؟ انا مازال غندوز معاك لواحد يعني واحد هذا بالبانت يعني عملي، غادي نشرح لك شي امور بالخشيبات باش تفهم، تزيد تفهم مزيان. يعني انا بغيت باش ندير حد لهذا الموضوع ديال الاتس اللي كيجاوبني فيه يعني اسئله فوق القياس وكل واحد كنجاوبو بوحدو. داكشي باش قلت ندير فيديو باش نشرح لك كلشي، يعني الطريقه نتاع العمل ديال الاشهار ديال الجمله، وعلاش شي كيصدقلو شي ما كيصدقلوش. بالنسبه لي انا مثلا، انا لي زارتيكل مثلا، شوف انا ما تنخبي حتى شي حاجه، تفهمنا؟ انا تنحط لكم كلشي وكتشوفوا كلشي قدامكم. انا هذا شاريه ب 10 دراهم، تفهمنا؟ كنبيعو ب 90 درهم، جميه كتاخذ معايا 12 درهم. فهم؟ نتوما يعني غتكونوا بارعين في الحساب، يعني انا غادي نعطيكم غير المسائل وانتوما حسبوا مع راساتكم. انا هذه كناخذها ب 60 درهم، تفهمنا؟ كنبيعها ب 180، هذه كنبيعها ب 60 درهم ولا 55 درهم، كنبيعها حتى هي ب 170 160 تقريبا بحال هكا. هذه كناخذها ب 70 درهم، كنبيعها ب 180. هادو هنا طريقه زوينه غادي نشرحها لكم من بعد. مفهوم؟ كناخذ هادو ب 80 كنبيعهم ب 180. هذه كناخذها ب 80 كنبيعها ب 180. هذه كناخذها ب 80 كنبيعها ب 180 حتى هي. وهذه وكذلك، هذه كناخذها ب 140 كنبيعها ب 300 درهم. مفهوم؟ بلا ما نزيدو يعني لي باج الاخرين. انا كنعطيكم دابا غير افكار، انتما كتشوفوا يعني ارخص منتوج عندي كنربح فيه 100 درهم. علاش كنربح فيه انا 100 درهم؟ باش نشرح لكم. انا ملي كندير الادز انا عندي افونتاج. مفهوم؟ انا عندي افونتاج. علاش عندي افونتاج؟ ملي انا مثلا كنبيع مثلا واحد السمارت واتش مثلا، الكليان ملي كيدخل كيدير سمارت واتش انا الاول كنطلع. علاش انا الاول كنطلع؟ لانني انا داير الادز، انا مخلص جميه باش تطلعني انا الاول. واش تفهمنا؟ وبالاخص الا كان ديجا شي واحد شاري من عندك وداير لك شي نجوم، كون على يقين داك الكليان ديالك هذاك. تفهمنا؟ انا دابا كنزيد نوضح لكم هاد الامور هادي باش تكونوا عارفين شنو كاين. هذه حاجه الثانيه هو انك خاصك دائما تلعب على التصويره. راه التصويره الا ما كانتش تصويره باحترافيه راه كون على يقين المنتوج واخا تخسر عليه الادز راه ما ينجحلكش. مفهوم؟ دابا دزنا لهاد يعني المسائل ديال الارقام ديال لي زارتيكل. شوف، وبغض النظر حنا ما ندويوش حنا على هاد الاحصائيات اللي كنا كنهضروا عليهم شحال هادي، هاد لي كليك وهاد السي تي ار والامبريسيون، هادشي هذا دابا هادشي هذا في هاد المرحله نساه. علاش؟ لان ديجا غتكون عارفوا بهذوك جوج ديال لي فيديو اللي كنا شرحناهم فيه، يعني ما غاديش نعاودو نزيدو نطرقوا ليه. فهمنا؟ ولكن الا بازيتي على هادشي اللي كنقول لك دابا في هاد الفيديو هذا كون على يقين انك ان شاء الله غتكحل على عاق. فهم؟ واخا هذه حاجه الثانيه او الثالثه ياك. غادي نجيو دابا الاحصائيات ديالي انايا اللي شحال من واحد غادي يقول لي يعني خصنا شي حاجه باش نعرفوا شنو كاين. واخا مزيان، غادي نجيو دابا لهاد الكومباني هادي ياك. كما كتشوفوا هنايا هادو احصائيات نتاع 7 ايام ياك. اشنو انايا هنايا خاسر في الادز؟ يعني في هاد السيمانه هادي شحال كلا ليا ديال الادز؟ كلا ليا 657 درهم لان خسرت في الاشهار. هاد 657 درهم جابت ليا 2280 درهم مبيعات. راه كنقول مبيعات يعني شيفر دافير ماشي ارباح باش نكونوا مفاهمين. تفهمنا؟ هاد 2800 درهم هادي ديال هاد السيمانه ياك. ولكن انا راه في السيمانه اللي دازت راه شديت بعدا 1500 درهم دازت ليا شديتها، وهذيك ال 1500 راه الاشهار ديالها ما تقطعش داخل في هاد 657 درهم. تفهمنا؟ انا السيمانه اللي دازت ما قطعوش ليا، يعني هاد السيمانه هادي اللي غتقطع ليا هاد 657 درهم، يعني خصنا نزيدو دابا هاد 2280 خصنا نزيدو عليه 1500 اللي شديت السيمانه اللي دازت. يعني حنا واحد تقريبا عليهم واحد 4000 درهم، يعني 657 درهم جابت لي تقريبا 4000 درهم ديال المبيعات. حنا كاع نديرو نص بالنص، نديرو 50% راس المال و50% ربح. يعني غادي تحيد يعني هذيك 2000 درهم حيد منها الاشهار وحيد منها المبيعات وبقات لك واحد 2000 درهم ولا 1800 ربح في السيمانه. يعني راه ولا نديرو في جوج سيمانات لان انا قسمناها راه يعني ديجا بامال. تفهمنا؟ دابا انا وريتكم هذه السيمانه ياك. غادي نجيو غنبداو حنا كاع مع الاول. انا اليوم هانتوما باش تشوفوا انا اليوم خسرت 90 درهم ديال الاشهار جابت لي 860 درهم ديال المبيعات، ونديرو النص بالنص يعني نص راس المال ونص ارباح. دونك انا تقريبا
رابح 400 درهم و 400 ديال السلعه. يعني اليوم كنهضروا على اليوم، واش فهمتوني شنو بغيت نقول؟ دونك غادي نجيو البارح، بحال دابا مثلا البارح خسرت 95 درهم وما جابش الله. كاين اللي فيكم غادي يشوف راسو ما جابش الله وغيحبس الاعلان، هذا راه اكبر خطا، راه ما خاصكش تحبسو. واش تفهمنا؟ راه ما خاصكش تحبسو، خليه خدام، لان اليوم ما جابش غدا غيجيب لك الدوبل والتريبل وغادا، مفهوم؟ دونك ماشي مشكل. غادي نجيو اسيدي، غادي نجيو شفنا هذه ديال 7 ايام، غادي نجيو لاخر 30 يوم يعني ديال الشهر. انا في الاشهار خسرت 2744 درهم، هي اللي خسرت نيت فعلا في الطوطال ديال الحمله. نجيو باش تشوفوها حتى هي هنايا، نجيو للطابلو دبور، نجيو للفاكتوراسيون. هي كما كتشوفوا 3458 درهم، يعني الا حسبتوها راه هي هذيك. خسرت 2764 درهم، جابت لي انايا 8500 درهم. يعني غنحيدو هاد 2700 من 8500، تقريبا راه غادي تبقى ليا تقريبا واحد 7000 درهم. الا حيدنا حنا غير فلوس الاشهار تقريبا واحد 7000 درهم، مفهوم؟ وراه الفلوس كتروج، يعني راكم عارفين دابا الديكالاج اللي كاين في الخلاص ديال الجميه، يعني سيمانه عندهم سيمانه عندك وكتبقى غادا بحال هكاك. يعني انت ديما مانفيستي، ديما سيمانه طالعه سيمانه نازله، تقدر سيمانه احسن من سيمانه وكتبقى غادا بحال هكاك. دابا انا علاش كنقول لكم هادشي هذا؟ حيت كاينين الناس دابا كيدخل مثلا واحد 500 درهم في السيمانه وتيسحب راسو راه كيدخل فلوس، راه ما كتدخلش فلوس، راه ضروري خصك انفيستي، وإلا ما انفيستيتيش راه ما كاين والو، راه فلوس كتجيب فلوس. باش نكونوا فاهمين في هذه النقطه هذه، راه فلوس كتجيب فلوس. الا ما خسرتيش فلوس راه ما غاديش تصور فلوس، واوتوماتيكمون درتي اشاره بهاد التعليمات اللي كنعطيك وبهاد الطريقه اللي كنعطيك انايا، راه كون على يقين اخويا راه غتخرج راسك. غير هو دائما بازي على المنتوجات اللي فيها الربح. داكشي ديال اللي رابح فيها 30 درهم 40 درهم راه ما خدامش كالاشهار، ما ديروش. انا كنقول لك ما ديروش، فهمنا؟ دونك دابا غادي ندوزو لواحد الطريقه غادي نشرحوها. الطريقه اللي بغيت نقول لكم انا دابا هنا مثلا، واخا بلا ما نديرو هادي نجيو نكتبو هنايا. مثلا عندك واحد ارتيكل مثلا هنايا عندك مثلا ارتيكل، ياك؟ هاد الارتيكل هذا مثلا نديرو له حنايا 80 درهم. اسمحوا لي نديرو له مثلا 80 درهم، ياك؟ عندنا ارتيكل واحد دابا حنا كنديرو على راس المال، فهم؟ نديرو له مثلا حتى هو 80 درهم مثلا، ياك؟ وركزوا معايا في هاد النقطه هادي. فوالا حنا نهضروا دابا غير على هاد الجوج هادو، ياك؟ هاد الجوج هادو شحال كيساويو؟ هاد الجوج هادو كيساويو لنا 160 درهم، ياك؟ المهم سمحوا لنا، المهم باش تفهموني وصافي. فوالا، ياك؟ هاد الجوج هادو كيساويو لنا 160 درهم. انت نورمالمون هذا بوحديتو مثلا، هذا بوحديتو انا المهم انا كندوي على راسي، انا هذا الا شاريه انا ب 80 درهم، اقل حاجه باش غنبيعو بها هي 180 ولا 189. هذا حتى هو غادي ندير له 180 ولا 189، ياك؟ ولكن انا ملي كنكون شاري هادو بجوجهم، هذا ب 80 وهذا ب 80 وكنبيع يعني راس مالهم 160 درهم، انا اش تندير؟ تنجي كنحطهم بجوجهم تندير ليهم 299 درهم، يعني 200 هي 299 درهم، تقريبا 300 درهم، ياك؟ دونك انايا كيفاش درت لي هذا البلان هذا؟ دونك الا حطيتهم انايا بالثمن هذا راه بحال نقصت 10 درهم في هذا و10 درهم في هذا، ولكن نقصتهم بطريقه غير مباشره. علاش؟ الا هذا انا مثلا واخدو ب 80 وكنبيعو مثلا ب 180، ياك؟ وجيت ودرت له 170، وهذا عاوتاني جيت ودرت له 170، راه ما غيبانش ليا الفرق. واش تفهمنا؟ ما غيبانش الفرق بالنسبه للكليان، حيت الكليان راه تبان له كي 170 كي 180. ولكن الا انا حاطهم 299 درهم بجوجهم، الكليان غيبان ليه الفرق. علاش؟ حيت 150 درهم، ولكن انا راني بحال بعت ليه جوج، لصقت ليه جوج بياسات، تفهمنا؟
لصقتهم ليه بجوجهم غيشريهم بز منه، عوض ما انا هذا غادي تباع لي بوحديتها وغنربح فيها مثلا واحد 80 درهم ولا 70 درهم، وهذه تباع بوحديتها ب 80 ولا 70 درهم وغتباع كل وحده بوحديتها، انا ربحت الوقت وغادي نحطهم ليه ب 299 درهم وغيكومونديهم بجوج، وانا صدقت رابح، ربحت شديت 140 درهم في يدي دقه واحده، ولا 150 ولا 120 ولا 130، يعني شاد 130 ماشي شاد 70. وتا في الكوميسيون ديال جوميا غتاخذ معايا نفس الكوميسيون. علاش؟ حيت هذا البرودوي هذا مثلا نفترضوا هذا مثلا سمارت ووتش، هذا ايكوتور بلوتوث مثلا، ياك هذا عنده كاتيجوري وهذا عنده كاتيجوري، انا راه ممكن ندخلهم في كاتيجوري وحده، ياك وهي من الافضل تدخلهم في السمارت ووتش، هذه اللي ناقصه شي شويه فيها 4% تقريبا، ياك هذا فيه وقيله شي 6% ولا 8%. دونك انا اش كندير؟ كندخل ليكوتور مع السمارت ووتش في الكاتيجوري نتاع السمارت ووتش باش كيديو لي غير 4%. فهمنا؟ انا وليت ضارب عصفورين بحجر، نقصت عليه الكوميسيون وفي نفس الوقت دخلت يعني شويه ديال الربح اكثر، مفهوم؟ وفي نفس الوقت زعمت الكليان، لان الكليان نقصت عليه تقريبا عليه واحد 20 ولا 30 درهم نقص عليه ولا اكثر، ولكن انا ديك 30 درهم نقصت عليه هو راني انا رابحه في الكوميسيون، راه يعني حلو في كرموس كما تيقولوا. ولاني خطه ذكيه باش انا اقسم لكم بالله الا جربت الطريقه والله العلي العظيم، دابا كندوي معكم انا والله العظيم الا في هذه 299 درهم هذه بهذه الطريقه اللي شريت دابا انا، جاوني اليوم اقسم بالله الا جاوني 3 ديال لي كوموند والله ما تربع، بعدا 2 ديال لي كوموند جاو من عند كليان واحد. واش فهمتوا؟ انا كنوريكم باش تعرفوا النجاعه ديال هاد الخطط اللي كنعطيكم. راه دابا المشكله نتوما وكتخافوا خوافين، انا كنقولها لكم في وجهكم كتخافوا، راه شوف راه غامر ولا غادر، هذا هو القانون ديال البيع والشراء. اما بقيتي كتخاف راه خويا راه ما عمرك تجيب شي ربحه زوينه، ديما غتجيبها في راسك، مفهوم؟ لان راه تيقول لك المثل اللي كيخاف من الخطيه منين غيجي الربح. راه اليوم غادي تزعم وغادي تاكل العصا، غدا غادي تزعم وغادي تاكل العصا ولكن بنسبه قليله، ولكن من بعد راه غادي تولي عارف اش كدير. يعني انا مثلا وصلت لهذا النيفو، انا راه ماشي غير جيت وصلت ليه، راه كليت العصا، انا راه مشاو لي 2000 درهم، مشات لي 3000، مشات لي 5000، مشات لي 12000، مشات لي 10000، والحمد لله شويه بشويه حتى بدينا كنتعلموا، والحمد لله دابا اللهم لك الحمد حنا بخير ولا خير اللهم لك الحمد. يعني كنوريكم خطط باش تخدموا، وشي حوايج كنوريكم انا والله ما كاين اللي غيوريهم لكم، واش مفهوم؟ لانني كنتمنى لكم الخير بحال كي كنتمنى لراسي، والا ما خفت نكذب زايد نغيزه، يعني لهاد الدرجه كنتعامل معكم خوتي، وانتم راكم الحمد لله يعني عارفين هاد الاخوه بيناتنا راه متبادله، يعني هذا لا شك فيه. داكشي باش انا كنقول لكم حاولوا تزعموا وما تبقاوش تخافوا، هادشي اللي غادي نقول لك انايا. وهاد الطريقه اللي عطيتك انا اقسم بالله الا ناجحه 100%. هاد الطريقه الى طبقتيها اقسم بالله حتى ناجحه. كيكون عندك 10 ديال لي برودوي وشركهم، يكونوا قراب لبعضياتهم شركهم. بالنسبه للناس اللي كيخدموا في داكشي ديال البوطي داكشي ديال العيادات، نتوما احسن مجال اللي تخدموا بالطريقه هذه. يكون عندك غير 3 ديال لي برودوي نخرج لك منهم انايا واحد 10، ندير كلهم نديرهم باك، واش تفهمنا؟ ونقص غير 100 درهم في هذه و100 درهم في هذه و100 درهم في هذه ونحطهم دي باك وندير لهم الادس، والله العظيم تتكحلوها. راه نتوما ما عرفتش كيفاش ما تبغوش تزعموا. وهذا المهم انا داكشي اللي يعني تلقاه انه غيزيد بكم القدام راني كنحطو لكم. وحاولوا المهم طبقوا الطريقه هذه، واللي نجحت مع الطريقه يحاول يقول لي، يعني راه النمره ديالي راه عند كلشي، حاولوا تقول لي في الواتساب يعني اللي نجحت مع الطريقه هذه يقول لي شنو كاين. اخوتي خواتاتي نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.